السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات. اليوم إن شاء الله غادي نصحح لكم واحد التمرين كاين في الدرس ديال لي سويت نيميريك، بالضبط البارتي ديال لا سويت اريثميتيك، يعني كيفاش تنتعاملوا مع ليكزيرسيس اللي تتكون فيه اون سويت اريثميتيك و ليكزيرسيس اللي تيتعطى بزاف في لي دوفوار سورفيي. دونك انا نركز لكم هنايا، تنعطيكم نموذج ديال واحد السويت اللي فيها اون سويت اريثميتيك وتتعطى في الفرض المحروس. دونك في الغالب في الفروض المحروسه راه اما تتعطاكم سويت اريثميتيك ولا سويت جيومتريك، ومع هاد السويت اريثميتيك ولا جيومتريك تيعطوكم سويت واحده اخرى ما تتكونش اريثميتيك وما تتكونش جيومتريك. تنهضر لكم على لا بليبار ديال لي دوفوار سورفي كيفاش تيكونوا. داكوغ تري بيان. دونك غادي تتبعوا معايا باش تشوفوا هاد ليكزومبل اللي تيتعطى بزاف في لي دوفوار سورفي كيفاش نخدموا. تنقول دوفوار سورفي تنهضر على الفروض المحروسه. دونك ليكزيرسيس هو يا سوا يو ان لا سويت ديفيني باغ يو واحد كتساوي 3 يو ان بلس 1 كتساوي 5 يو ان موان 4 على 1 بلس يو ان كيك سوا ان ابارتي ان. السؤال الاول مونطري كو كيلكو سوا ان ابارتي ان اتوال عندنا ان كبر من جوج. غير نشوف كيلكو سوا ان كنتعمل ان ولا ان اتوال، هنا تنعرف بامكاني نستعمل الريكيرونس، وديما بخومييغ كيسيون في الغالب تيكون فيها الريكيرونس. داكوغ انا باش عرفت ندير ريكيرونس لانه انا خدام في ان اتوال. دونك غير نشوف كيلكو سوا ان ابارتي ان ولا ان اتوال نعرف نستعمل ريكيرونس الا بغيت نوظفو. دونك هنايا شنو غادي ندير؟ ان اون ريزون بار ريكيرونس. بالنسبه للريزونمون بار ريكيرونس نعرفو نستعملو. شنو تنديرو؟ بور ان ايكال اصغر عدد كاين في ان اتوال شنو هو واحد. دونك بور ان ايكال ان كون كانت عندنا ان ندير بور ان ايكال زيرو. داكوغ اونا كنمشي لهاد ليكريتور هاد لينيغاليتي، فين ما نلقى ان نعوضها بواحد. اي واحد نشوفها شنو تتساوي ونتاكد واش اي واحد كبر من جوج ولا لا. اي واحد كتساوي عندي في لي دوني شحال هي 3. هاهي اي واحد كتساوي 3. دونك مادام اي واحد كتساوي 3 اذا اي واحد راه كبر من جوج. اي واحد سوبيريور ستريكتومون ا 3. تري بيان. دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ بروبوزيسيون فري. هاد ليطاب الاول كنسموها ليطاب ديال لينيسياليزاسيون ولا فيريفيكاسيون. كندوزو ليطاب الثانيه اللي هي شنو هي؟ كاين اللي تيسميها ليريديتي وكاين اللي تيسميها ليبوتيز دو ريكيرونس. ليبوتيز دو ريكيرونس فرضيه الترجع. شنو تندير في هاد ليطاب الثانيه؟ كنجي نكتب هاك ضروري كنبدا بالسوا ان ابارتين لهاد لونسومبل اللي عاطيني هنايا، يعني كنفيكسي واحد ان كاين في هاد لونسومبل سوا ان ابارتين ان اتوال. داكوغ اون سيبوز كنسيبوزي كوا اون سيبوز كو هذاك الشيء اللي عندي في الكيسيون هذا. اون سيبوز كو يو ان كبر من جوج. بعض الاخطاء اللي تنلقى انا في لي دوفوار هو انا كاين بعض التلاميذ تيكتبوا اون سيبوز كو وتيجي يكتب ليا كيلكو سوا ان ابارتي ان اتوال. هنايا الا كتبتيها راه ولا عندك لو سونس المعنى ديال هاد البرون ولا خطا. اون سيبوز نجي نكتب غير هادشي اللي عندي هنايا. اون سيبوز كو يو ان كبر من جوج اي اون مونطر كو كوا. كنمشي لهاد ليكسبرسيون هاد لينيغاليتي اللي عندنا ولا هاد البروبوزيسيون اللي عندي هنا، فين ما نلقى ان نعوضها ب ان زائد واحد. او مونطر كو يو ان بلس ان مالا كبر من دو. ان تتبان ليا غير هنايا عوضناها ب ان بلس ان. دابا شنو تندير؟ كنمشي نديمونطري هادي، وهادي لي سيبوزيت هنا كتولي عندي بحال دي دوني في الغالب تنستعملوها باش نديمونطريو هادي. دونك كي غندير تنبين ان يو ان بلس ان كبر من جوج. باغمي لي تكنيك اللي تنديرو باش نبينو هاد لينيغاليتي هو اننا نديرو لا ديفيرونس. داكوغ كنشد هادي ناقص هادي. شنو نجي نكتب؟ يو ان بلس ان موان 2 باش نبين هاد يو ان بلس ان كبر من جوج، معناها هاد الطرف الكبير هذا نبينو كبر من جوج.
خاصني الا خديت هاد الطرف كبير درتو ناقص طرف صغير كيفاش خاصني نلقى هاد لا ديفيرونس؟ خاص ضروري نلقى بوزيتيف، حيت الا لقيتو بوزيتيف غنقول هاد الاول كبر من الثاني، نكون جاوبت على لا كيسيون. داكوغ، دونك انا درت الطرف الكبير ناقص صغير وخصني نلقى هادشي بوزيتيف. يو ان بلس ان تنمشي نقلب عليها في لي دوني، فين ها هي يو ان بلس ان، وغنعوضها بهادشي كامل اللي عندي هنايا. فوالا، دونك شنكتب 5 يو ان موان 4. شوفوا لانديس ان فين كاتبو، ديما نكتبو لتحت تحت من السطر. هي ان بلس يو ان موان 2. مزيان، هنايا خصني نمشي نحدد لو سين ديال هادشي، وخصني قلنا نلقاو بوزيتيف. علاش؟ لانه خديت الكبير ناقص صغير، الكبير ناقص صغير. اذا هنا غادي نحسبوا هاد لا ديفيرونس. باش نحسبوا هاد لا ديفيرونس خصني ندير توحيد المقام. عندي كسر ناقص جوج بحال عندي جوج على واحد. دونك شنو ندير؟ 5 يو ان موان 4 على 1 بلس يو ان موان هنا هاد جوج هاد واحد بجوج غنضربهم في هاد المقام، جوج في هاد المقام. راه شنو درت انا؟ غير هاد البسط وهاد المقام مضروب في واحد اللي عندي هنا في المقام، وجوج وواحد مضروب خصو يضربوا في هذا. دونك جوج مضروبه في هادي هاي جوج فاكتور 1 بلس يو ان، واحد مضروب في هاد التعبير غادي يبقى هاد ليكسبرسيون لو ميم. دونك 1 بلس يو ان. ابخي غنحتفظ بهذاك المقام اللي هو 1 بلس يو ان، والفوق غادي نحسب. دونك عندي 5 يو ان موان 4 moins 2 fois 1 c'est moins 2 et moins 2 fois un c'est moins 2un. لانه ملي ندير هاد الا درت هاد الفراكسيون وحده هاد موان طلع الفوق تولي عندي موان 2. خصني نديفلوبي هنا، ندير ديفلوبون باش يولي عندي 1 بلس ان. الفوق جو دوا سامبليفي 5 un moins 2un c'est quoi؟ c'est 3un et moins 4 moins 2 c'est moins 6. هنا ملي تنشوف انا باغي نبين هادشي بوزيتيف باش نقول هذا كبر من هذا ونكون جاوبت على هنا. تيبان ليا دينوميناتور الى بوزيتيف. علاش؟ لان يو ان كبر من 2. يو ان دابخي ليبوتيز هادي راه قلنا كتولي عندي بحال الدوني. يو ان عندي كبر من 2 صافي يو ان راه بوزيتيف. دونك بوزيتيف بلس بوزيتيف سا دون بوزيتيف. من الفوق عندي سوستراكسيون ou bien différence هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف. الفرق ديال دو نون بوزيتيف يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. دونك شنو تندير هنا؟ مادام هنا ما عرفتش نحدد لو سين، باغمي لي تكنيك اللي تيساعدونا باش نحددوا لو سين هو انني نحاول ندير الفاكتوريزاسيون. باش نقدر نفاكتوريزي هنايا نقدر نفاكتوريزي ب 3. دونك ديما الا اختي ما عرفتيش لو سين فكرت فاكتوريزي. كان عندك دي فراكسيون فكر دير توحيد المقام. داكوغ، دونك هنا 6 بحال عندنا 6 فوا 3. دونك جو فاكتوريز بار 3 اش يبقى لي هنايا؟ تبقى لي يو ان هنا تبقى لي واحد 2 على 1. دونك قلنا الا فاكتوريز ب 3 تولي عندي 3 فاكتور يو ان موان 2 ولتحت تبقى لي 1 بلس يو ان. دابا راه تيبان لي هادشي راه بوزيتيف. غنقول لكم كبر مزيان ونقول لكم علاش. كار يو ان دابخي ليبوتيز car un راه كبر من 2. هادشي d'après l'hypothèse de récurrence. d'accord. علاش؟ لانه الا كانت ان كبر من 2 هاد المقام هذا يكون بوزيتيف، لان هذا يكون بوزيتيف بلس بوزيتيف سا دون بوزيتيف. وملي تكون ان كبر من 2 ملي تيكون هاد في لا ديفيرونس هاد الاول كبر من الثاني ديما هاد لا ديفيرونس تيكون بوزيتيف. هذا بوزيتيف و 3 بوزيتيف تولي عندها 3 اللي هي بوزيتيف في بوزيتيف سا دون بوزيتيف. بوزيتيف على بوزيتيف دونك هاد الفراكسيون راه بوزيتيف. هذاك الشيء علاش كتبت كبر من 0. دونك شنو نقول هنايا؟ دونك يو ان بلس 1 معناها راه كبر من 2. وفي الاخر شنو نقول؟ الوغ d'après le principe هذه الكونكلوزيون. ليطاب الاولى، ليطاب الثانيه، ليطاب الاخر في الريكيرونس هي تندير واحد الكونكلوزيون. الوغ دابخي لو برينسيپ دو ريكيرونس كنكتب السؤال كيف ما تعطاني في الكيس في
كنكتب هذاك الشيء اللي تعطاني في الكيسيون. كيل كو سوا ان ابارتيان ايتوال هادي، كيل كو سوا ان ابارتيان ان ايتوال، شنو عندنا؟ يو ان كبر من 2. هادي بروميير كيسيون. Maintenant, je passe à la deuxième question. Je vais la deuxième question. On considère la suite Vn définie par voilà, Vn atomique. Ou là, il est créé en fonction de Un. كتبوا بدلالة Un. Vn كتساوي 1 على Un moins 2. Donc, عطوني واحد العلاقة entre deux suites بين Vn و Un اللي هضرنا عليها هنا في première question. Question A montrer que Vn est une suite arithmétique. 2A كيفاش تنبين واحد سويت اريتميتيك؟ الطريقه نعقل عليها مزيان، كنمشي نحسب لا ديفيرونس ديال في ان بلس 1 موان في ان، وخاصني نلقى هاد لا ديفيرونس يساوي ليا عدد ما فيهش ان، بحال 3 بحال 5 على 4 بحال جذر 2. داكوغ. وفي الغالب تنطيحو في شي اعداد اللي اما فيها كسر ولا دي نومبر اللي هي غولاتيف في الغالب، دونك ما تنبغوش نعطو شي نتيجه اللي يكون فيها الغاسي. داكوغ. في ان بلس 1 موان في ان، غادي نبدا ب في ان بلس 1. في ان بلس 1 مين غادي نجيبها؟ غنجيبها من هنا، غنمشي لهاد في ان نحيد ان اللي عندي هنا وهنا نعوضها ب ان بلس 1. دونك شتولي عندي في ان بلس 1 كتساوي 1 على يو ان بلس 1 موان 2. فهمت؟ 1 على يو ان بلس 1 موان 2. داكوغ. هادي هي في ان بلس 1. في ان بلس 1 هي 1 على يو ان بلس 1 موان 2. ها هي كتبتها. ناقص في ان. في ان شنو هي؟ 1 على يو ان موان 2. 1 على يو ان موان 2. هادي خصنا نمشيو نحسبوها. انا تيبان ليا ان هادي ديجا حسبتها، ما نضيعش الوقت. ها هي فين حسبتها، هي هادي يو ان بلس 1 موان 2. ها شنو عطاتني؟ عطاتني النتيجة. دونك يو ان بلس 1 موان 2 عوض نبقى نمشي نعوض يو ان بلس 1 بهاد التعبير كامل اللي موان 2 نبقى نضيع في الوقت، غنمشي نستعمل هداك الشيء اللي عندي ديجا. دونك شنو ندير؟ 1 على هاد يو ان بلس 1 موان 2 اللي هي هادي نعوضها ديريكتومون بهادي. غنجي نكتبها هنا باش تبان ليا 3 فاكتور يو ان موان 2 على 1 زائد يو ان. شوف هاد ليكسبرسيون هادي غنجي مباشره نعوضها بهاد، لان هاد الكالكول ديجا درتو انا في البروميير كيسيون، ما غاديش نعاودو عاوتاني تسميها دو فوا. بروف راه تيفهم شنو درتي. داكوغ. هاد التعبير غنعوضو بهذا، انا كتبتو هنا باش نجي نكتبو انا هنايا. دونك شنو نجي نكتب؟ يو ان بلس 1 موان 2 ديريكتومون نكتبها كتساوي هادشي. دونك شنو نجي نكتب؟ 3 فاكتور يو ان موان 2 على 1 بلس يو ان. وفي الغالب ديما هاد ليكسبرسيون تتكون ديجا خدمتها في الكيسيون الاولى، الا ما خدمتيش الا ديك الساعه تخدم عادي كتعوض عادي. موان 1 سور يو ان موان 2. من بعد شنو غادي ندير؟ غادي ناخد عندي هنا كسرين، خص يبقى عندي كسر واحد في الاخر. دونك شنو ندير؟ غندير واحد في المقلوب ديال هذا. واحد في المقلوب ديال هذا هو المقلوب ديال هذا، لان واحد ملي تضربو في شي عدد تيبقى العدد نفسه. دونك غنمشي ندير غير المقلوب ديال هذا. شنو لانفيرس ديال هذا؟ سي 1 بلس يو ان sur 3 فاكتور 1 موان 2. واحد إلا ضربنا في لانفيرس ديال هذا اللي هو هذا غادي يبقى لانفيرس لوي ميم. داكوغ. موان 1 سور يو ان موان 2. خصني نزيد نكمل. تيبان ليا، شوف ولا لاحظتو مزيان، إلا ضربت هاد ليكسبرسيون في 3 تولي كتساوي ليا هادي، وبالتالي يولي عندنا نفس المقام. إذا إلا بغيت نوحد المقام من الافضل انني نضرب غير هاد ليكسبرسيون في 3 باش يولي عندي نفس المقام. الا ضربت هنا في 3 حتى انا نضرب في 3. هنا تيبان لنا بحال هذا راه بحال ميلتيبل ديال هذا. داكوغ. دونك شنو يولي عندي؟ 1 بلس يو ان سور 3 فاكتور يو ان موان 2. موان نضرب فوق في 3 وتحت في 3 تولي عندي 3. انا 3 فوا هي 3 وتحت تولي عندي 3 فاكتور يو ان موان 2. تري بيان. من بعد شنو ندير؟ نحتفظوا بالمقام 3 فاكتور يو ان موان 2
والفوق غنحسبو هادشي اللي كاين هنايا. اش غتولي عندي 1 بلس U1 موان 3 اللي هي شناهي UN واحد ناقص 3 هي موان 2. علاش 3 فاكتور UN موان 2. هاد UN موان 2 هادشي ما عادي. شنو بقى ليا؟ بقات ليا 1 سور 3. وانا كنت منتظر انه هاد لا ديفيرونس ملي نحسبو خصني نلقى النتيجه ديالو ان نومبر ريال. هاني لقيت ان نومبر ريال. كنجي نكتب appartient R وتنقول alors Vn est une suite arithmétique. Parfois تيقول لي déterminer la raison ديال هاد لا سويت. هنايا ما قالوش يعطيني لا ريزون، قال لي بينا غير اريتميك. دونك انا راه بين تاع اريتميتيك. غير نزيدكم معلومه، هو ان هاد العدد اللي تنلقاوه هنايا اللي تيكون ابارتي ان راه تيكون هو لا ريزون ديال هاد سويت. نقدروا نزيدو هنا لو بغينا دو ريزون كوا 1 sur 3. لا ريزون ديال هاد لا سويت فين غادي يكون هو 1 sur 3. داكوغ. سالينا هاد لا كيسيون. نمشي لكيسيون وحده اخرى. Question B. قال لي Vn en fonction de n. Écrire Vn et Un en fonction. Donc, on a deux questions هنا. نكتب بعدا Vn en fonction de n من بعد Un en fonction de n. نبداو ب Vn. دونك شنو تنمشي نكتب هنايا؟ Vn خصني شنو نشوفها بعدا واش سويت اريثميتيك ولا لا، واش سويت جيومتريك. Vn يلاه بينا اون سويت اريثميتيك. دونك ملي يقول لي كتب واحد لو تيرم جينيرال هنا اللي هو في ان اون فونكسيون دو ان، وانا عارف ان هاد في ان هاد لو تيرم انا عارف ان لا سويت في ان راهي اون سويت اريثميتيك ولا جيومتريك. عندنا قاعده هنايا تنضيعش الوقت. دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ اون في ان est une suite arithmétique de raison 1 sur 3. خصني نعرف الغيزون ديالها ونعرف بروميير تيرم اي دو بروميير تيرم في واحد. علاش خديت في واحد ما خديتش في زيرو؟ لان في ان معرفه على ان اطوال. اصغر عدد في ان اطوال هو واحد. في واحد كيفاش غادي نحسبها؟ عامين غادي نحسبها هنا. في واحد غتولي واحد على اي واحد موان دو. هاي واحد على اي واحد موان دو. شحال تساوي اي واحد؟ اي واحد راه هي 3. تولي واحد على 3 ناقص جوج هي واحد على واحد هي شحال؟ هي واحد. دونك هنايا البروميير تيرم ديال هاد لا سويت في ان راه هو واحد. دونك كنكتب العلاقه اللي تنعرفو. في ان شنو تتساوي؟ كتساوي بروميير تيرم اللي هو في واحد زايد كناخد هاد لانديس ناقص هذا ان موان زان. هاي ان موان زان ديما كنبدا بهذا ناقص هذا مضروبه في الغيزون. الغيزون شحال؟ الغيزون هنايا هو 1 sur 3. كتبو ديريكت. من بعد نعوض في ان شنو غتساوي؟ في واحد يلاه حسبتها هي 1 بلس ان موان 1 فوا 1 sur 3. هنا نمشيو مباشره 1 sur 3 فوا ان تولي هي 1 sur 3 ياك، و 1 sur 3 فوا موان 1 سي موان 1 sur 3. داكوغ. واحد على 3 في ان نضربو البسط في البسط والمقام في المقام تعطيني 1 sur 3. واحد على 3 في موان 1 سي موان 1 sur 3. غنكمل الحساب ديالي. نقدر نبدا ب 1 sur 3 واحد زائد ou bien 1 moins 1 sur 3 إلا درنا توحيد المقام تولي لنا 3 sur 3 donc 3 moins 1 donc غتولي عندي plus 2 sur 3. إلا حسبتي واحد ناقص واحد على 3 ودرتي توحيد المقام غتلقاو 2 sur 3 تنكونو سالب. أنا كتبت في ان en fonction de n. très simple. في ان كتساوي واحد ليكسبرسيون اللي فيها ان ça veut dire في ان en fonction de n. دابا شنو غادي نمشي ندير؟ خاصني نمشي نكتب ان en fonction de في ان. داكوغ. نشوفو فوالا. غادي نكتب هنايا ان en fonction
دو ان. هنا يو ان ما تنعرف عليها والو، هي هادي اللي تعطوني في لي دوني في البداية. وديما في هاد النوع ديال لي زيكزارسيس راه لا عطوك سويت اريتميتيك ولا جيومتريك تيعطوك معاه سويت وحده اخرى ما تتكونش اريتميتيك وما تتكونش جيومتريك. ولا طلبوا لي نحسب هذيك السويت اللي ما تتكونش اريتميتيك وجيومتريك بحال او ان هنايا، الا قال لي كتبها اون فونكسيون دو ان، قبل ما نكتبها اون فونكسيون دو ان نكتب هاد او ان اون فونكسيون ديال السويت اللي معاها في ليكزارسيس اللي هي في ان. اذا انا بغيت نكتب او ان اون فونكسيون دو في ان باش نستغل هذاك الشيء اللي درت قبيله في ان كتبته اون فونكسيون دو ان، كنمشي نشوف واش كاين شي علاقه تتربط ليا او ان مع في ان. هي بالفعل كاينه، هي هذه علاقه فيها لي دو سويت. اذا هاد العلاقه هي اللي تنحتاجو باش نكتبو او ان اون فونكسيون دو ان. دونك فين ما يقول لي او ان كتبها اون فونكسيون دو ان ديال واحد سويت ماشي اريتميتيك ماشي جيومتريك، ديما نمشي نقلب على العلاقه اللي تتربطها مع ديك السويت اللي تتكون معاها، اما تتكون اريتميتيك ولا جيومتريك. هنا في هاد الحاله هي دونك شنو نجي نكتب اون في ان شنو تتساوي واحد على يو ان موان دو. هنا باش يو ان نعزلها بوحدها كاين بزاف طرق، انا نعطي واحد الطريقه اللي غتكون في متناول الجميع حتى التلاميذ يضعف. هنا بحال اللي عندنا في ان على واحد نضرب هذا في هذا وهذا في هذا، يعني نطبق هذه القاعده ا على بي تساوي سي على دي، نضرب ا في دي ايكال بي في سي. هذه كتعرفوها من الاعدادي. في ان نضربو في هاد ليكسبرسيون واش غتولي؟ غتولي في ان فوا او ان موان دو، واحد اللي عندي مضروب في واحد يولي واحد. ابخي غادي نشر باش نعزل او ان بحدها، غتولي عندي في ان فوا او ان، و في ان في موان دو سي موان دو في ان ايكال ان. ابخي نعزل او ان بحدها في واحد الجهه كاين عندنا غير هنايا، دونك غتبقى ليا في ان فوا او ان، وهذه نحولها للجهه الاخرى تولي واحد زائد اثنان في ان. ومن بعد شنو ندير؟ او ان غادي نقسمها دونك او ان غادي نخليها بحدها، الا بغيت نخليها بحدها نشد هادشي كامل نقسمو على في ان. مي خصني نتاكد واش هاد في ان ديفيرون دو زيرو ولا لا. في ان ديفيرون دو زيرو علاش؟ لانه هنا او ان موان دو تنعرفو او ان كبر من جوج ياك، الا كانت او ان كبر قطعا من جوج دونك هذا يكون ديفيرون دو زيرو، ويولي عندك ديجا ديفيرون دو زيرو. واحد العدد ديفيرون دو زيرو على واحد العدد ديفيرون دو زيرو، اذا هذا راه بوزيتيف وهذا ستريكتومون تو بوزيتيف، وهادشي راه كبر قطعا من زيرو، اذا في ان ما عمرها تساوي زيرو. دونك كنكتب او ان كتساوي واحد زائد دو في ان وتنقسم على في ان، وانا مرتاح لانه عارف في ان راه ديفيرون دو زيرو. داكوغ دونك ونشير ليها هنايا ولا بغيت تشير ليها ان في ان راه ديفيرون زيرو يكون احسن الا شرتي ليها، ما شرتيش ليها راه تيبقى داكشي مزيان. دونك هنايا شنو كتبت؟ كتبت او ان اون فونكسيون دو في ان، ومن بعد شنو ندير؟ اي بويسكو في ان شنو تتساوي؟ في ان يلاه كتبنا اون فونكسيون دو ان، لقينا ان على 3 زائد جوج على 3، يلاه حسبنا القبيله. دونك غادي نمشي لهنايا في بلاصه في ان وهنايا ونعوض بها التعبير هذا. واش غتولي عندنا؟ يو ان دابا شنو غتساوي؟ غتساوي واحد زائد جوج فاش مضروبة في ان على 3 زائد جوج على 3، ولتحت ان على 3 زائد جوج على 3. داكوغ اش غتولي عندي؟ يو ان تتساوي فوالا. نقدر هنايا شنو غندير؟ هنا هاد التعبير هذا هو في الحقيقة كان عندنا هنا غندير ان زائد جوج الكل على 3 تكون كاع احسن. غنكتبها هنا ان زائد جوج الكل على 3، فوق نحاول نبسط هادشي. هادشي غتولي عندي واحد زائد دوزين على 3 زائد 4 على 3، جوج ضربتها في هاد الكاتر ومن بعد ضربتها في هاد، يعني نشرت. دونك شنو يولي عندي هنايا؟ ان بلس دو سور 3، والفوق هضرب على 3 نحسبها مع واحد راه بحال عندنا 3 على 3 تكون 7 على 3. دونك شتولي دوزين سور 3 هادي نكتبها، و 4 على 3 زائد واحد راه هي 7 على 3. دونك شنو يولي عندي الفوق؟ نقدر نجي نكتب دوزين بلس 7 لو تو سور 3
على ان بلس جوج تو سور تخوا. نقدر نختزل هاد تخوا مع تخوا، اولا باش نوضحها مزيان نضرب هذا في المقلوب ديال هذا. شنو تولي عندي؟ 2 ان بلس 7 على 3 فوا 3 سور ان بلس 2. نمشي مع هذا يبقى لي هادشي على هادشي، دونك غتبقى لي 2 ان بلس 7 على ان بلس 2. دونك هادي هي او ان. هنا تنكون تمكنت انني نكتب او ان اون فونكسيون دو ان. راه بارفوا يقدر يقول لك هنا اوليو باش يقول لك كتب لي او ان اون فونكسيون دو ان، يقدر يقول لك مونطري كو او ان كتساوي هاد ليكسبرسيون. وانت خصك دير هادشي كامل اللي درنا هنايا باش توصل لهاد الريزولت الاخير. داكوغ تري بيان. دابا غادي نمشيو لكيسيون واحده اخرى اللي هي الكيسيون 3. كيسيون مهمه خصكم تعرفوا تخدموها. قال لي اون بوز اس ان كتساوي 1 على اي 1 ناقص 2 زائد 1 على اي 2 ناقص اكسيتيرا حتى لهنايا. قال لي اكري اس ان اون فونكسيون دو ان. حنا هاد لاصوم اللي تيكون فيه بزاف ديال لي تيرم شنو تنعرفو نحسبو لاصوم ديال مثلا ديال تيرم كوم سا في 1 زائد في 2 زائد في 3 زائد في 4 حتى لشي تيرم اللي مثلا في ان. الا كانت عندنا هاد لي تيرم ديال سويت اريتميتيك ولا جيومتريك، عندنا قواعد. الا كانوا هادوك دي تيرم كونسيكوتيف لاصوم ديال دي تيرم كونسيكوتيف ديال سويت اريتميتيك عندنا قاعده كيفاش تنحسبوه. وإلا كان لاصوم دي تيرم كونسيكوتيف دين سويت جيومتريك عندنا ايضا قاعده كيفاش نحسبو. هادشي اللي عطوني هنا ما تيشبهش هادشي. دونك انا شنو تندير في هاد الكيسيون هاد 3؟ كنجي نكتب اس ان شناهي 1 على يو 1 موان 2 ياك بلس 1 على يو 2 موان 2 جوسكا 1 على يو 1 موان 2. انا ملي تنشوف في هاد لي تيرم عندنا لي تيرم ديال سويت يو ان يو 1 يو 2 يو ان وعندي تحت الكسر. دونك انا شنو تندير؟ الا بغيتي تحسب هاد لاصوم خاص ضروري هنا في هاد لي تيرم حنا عندنا دو سويت. هنا في هاد التمرين عندنا في ان و يو ان. فين هي لي اريتميتيك؟ هي في ان. اذا الا بغيت نحسب هاد لاصوم هنا بزاف ديال لي تيرم كاين دي بوان هنا، خاص ضروري في ان تبدا تبان ليا هنايا. علاش؟ لانه هي ملي تكون سويت اريتميتيك الا تحت شي صوم بحال هكايا تنقدر نحسبو. اما دي صوم بحال هكا ما عندناش حنا كقاعده في الدرس. دونك حنا نحاولوا ما امكن هادشي الا قدرنا نرجعوه بحال هكا راه يكون افضل. مزيان كنشوف شنو هي العلاقه اللي بين يو ان و في ان. ها هي ديال العلاقه الا حققت فيها مزيان شنو تيبان ليا؟ كيبان ليا شاك تيرم من هاد لي تيرم اللي عندي هنايا مكتوب على هاد الشكل هذا بحال هاد التيرم الاول 1 على اي 1 موان 2. في الحقيقه 1 على اي 1 موان 2 راه هي في 1. هاد الكسر هو هذا ملي تتكون ان كتساوي 1 ولا كانت ان هنا كتساوي 1 يعني هنا في 1. اذا في الحقيقه هاد الكسر راه هو في 1. الكسر الثاني 1 على اي 2 موان 2 يعني بحال انا ان هنايا كتساوي 2. الا كانت ان هنا كتساوي 2 يعني تنهضر على في 2. اذا هذا الكسر الثاني راه هو في 2 جوسكا لهاد التيرم. هذا التيرم شنو عندنا؟ 1 على يو ان موان 2. 1 على يو ان موان 2 راه هي في ان. اذا شنو غنجي نكتب هنايا؟ اي بويسكو في ان كتساوي 1 على يو ان موان 2 الوغ اس ان شنو تساوي؟ هاد الكسر الاول اللي هو اي 1 على 2 راه هو في 1 في الحقيقه. هاد الكسر الاول راه هو في 1 والكسر الثاني راه هو في 2 جوسكا الكسر الاخير راه هو في الحقيقه في ان. دابخي هاد العلاقه هادي دابا ولي يبان لي هادو بحال داكشي اللي هضرت عليه في الاول. هنا شنو عندنا؟ في 1 في 2 في 3 في 4 حتى في ان. هنا عندنا لا سوم ديال دي تيرم كونسيكوتيف دين سويت. فوالا دونك شنو نقول هنايا؟ on a Sn est la somme des termes consécutifs d'une suite arithmétique. ضروري نكتب هاد الجملة هادي باش نجوستيفي
لا ريبونس ديالي. دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ اس ان ايكال كوا في واحد زائد في دو زائد جوسكا في ان. كيفاش غادي نكتبها انا في هاد الحالة؟ ملي تيكون عندنا دي تيرم كونستيتيون دون سويت اريثميتيك كندير واحد الكسر هنايا، كندير لو نومبر ديال لي تيرم سور دو. شحال من تيرم عندي هنايا؟ الطريقة باش نعرف شحال من تيرم عندي هنا كناخد هاد الانديس الاخر ناقص هاد الانديس الاول وكنزيد واحد. ان موان ان بلوس ان سي كومبيان؟ سي ان. الا بغيت تعرف شحال عندك من تيرم خد ديما هاد الانديس الاخر هنايا نقص منو هاد الانديس الاول وديما زيد واحد. ان موان ان بلوس ان سي ان. فاكتور بروميير تيرم هو هذا، دانيير تيرم هو هذا. ناخدو التيرم الاول اللي هو في واحد زائد التيرم الاخر اللي هو في ان صافي، وتنعوض وتنجاوب تنكون جاوبت. اس ان ايكال ان سور دو. في ان سي كومبيان؟ ديجا كنا حسبنا راه هي ان، الا بغيت تنتذكر مزيان. و في ان كنا حسبناها كنت لقيت ان سور 3 بلوس 2 سور 3 كنا حسبنا هادي. داكوغ. دونك من بعد ان 2 سور 3 نحسبها مع واحد تتولي اس ان ايكال ان سور 2 فاكتور. إلا حسبنا 2 نبدا ب ان سور 3 هي الاولى بلوس وهاد واحد مع 2 سور 3 تولي هي 5 سور 3. هنا ممكن نديرو كسر واحد تولي عندي ان سور 2 فاكتور ان سور 2 فاكتور كوا ان بلوس 5 لو 2 سور 3. وهذه في الحقيقة نقدر نكتبها ك ان فاكتور ان بلوس 5 سور 6 بسط في البسط والمقام في المقام تولي عندي هاد الريزولطا هادي. هنا غادي نوقف. داكوغ. بون جيسبر chers élèves انكم تكونوا استفدتوا من هذا ليكزارسيس. il est très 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 important ونتمنى انكم تعاودوا لانه مهم وتيتحط بحاله في لي دوفوار. Voilà donc merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois inchallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.